السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير هانيه، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا على خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد على هذا الديكور هذا، على هذا اللوين هذا كما كتشوفوا، يعني الثوب في ال grenat مع شوية ديال ال blanc cassé مع شوية ديال الكحل. بالنسبة للمخاد درنا نفس العادة، نفس الديكور اللي كنا موالفين تنديروه في les packs اللي كانوا قبل، يعني نص نص. بالنسبة للمخاد فيهم نص نص. بالنسبة للطلامط درناهم على الديكور، طلامت درناهم درنا فيهم شوية ديال المزوق في الوسط والجناب simple. وبالنسبة للمخاد درناهم نص نص، يعني نص مزوق نص simple. بالنسبة للثمن ديالهم هو 16000 ريال. بالنسبة للعبارات ديالهم 4 طلامط ديال 2 متر و12 مخده. يعني اللي بغى هذا العبار هذا وبغى هذا ال pack هذا مرحبا، ما عليه يتواصل معنا في صندوق الوصف. صندوق الوصف غادي تلقاوه تحت الفيديو، غادي تلقاو فيه النمرة ديالنا، النمرة ديال الواتساب اللي غادي تواصلوا معنا فيها، تصيفطوا لنا فيها المعلومات ديالكم باش يمكن لينا نتواصلوا معكم ونصيفطوا لكم السلعة حتى لباب الدار. بالنسبة للثمن تنعاود نكرر، فيهم 4 طلامط ديال 2 متر و12 مخده ب 16000 ريال. توصيل فين ما كنتي في المغرب. بالنسبة للناس اللي كاين في مراكش كتكون التوصيل ما بين ساعة ساعتين. بالنسبة للناس اللي تيكونوا في مدن اخرين بحال طنجه، اكادير، الدار البيضاء، المهم مدن اللي قراب شوية لمراكش، تيكون التوصيل ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة. هادشي اللي كاين اخوتي. وبالنسبة للثمن ديالها هو 16000 ريال. اللي بغى يتواصل معنا يدخل صندوق الوصف غادي يلقى النمرة ديالنا تما، يتواصل معنا، صيفطنا المعلومات ديالو، المدينة ديالو، حنا ما علينا نصيفطوا له السلعة لباب الدار، غادي يخلص ديك الساعة. هادشي اللي كاين. انتم كما تشوفوا راه الفيديو واضح قدامكم، كتشوفوا اللوين كيفاش كيطلع، الزواقه كيفاش كطلع، يعني انتم كما كتشوفوا الديكور تيطلع قدامكم على هذا الشكل هذا. انا مفرشين مقادين، يعني ما عندكش فين باقي تقول لنا لا كذا كذا كذا، ومازال عندك الحق الا وصلتك السلعة، مازال وصلتك راه يمكن لك تقلبها عاد تخلص، ماشي بالضرورة انك تشد السلعة وتزيد في حالك تخلص. قلب اسيدي شغلك، قلب يا لاله شغلك، عاد خلصي ديك الساعة. وحنا الحمد لله راه ما عمرنا تحاشمنا مع شي واحد، ال clients ديالنا راه ديما تيصيفطوا لنا تيتقداو تيعاودوا يتقداو. هاد ال pack هذا راه ديما فيه 4 طلامط ديال 2 متر و12 مخده. تنعاود نكرر في اي فيديو حطيتو راه تنقول لكم اللي بغى شي مقاس اخر، يعني عجباتو التفريشه وما عندوش نفس المقاس اللي كاين في هاد ال pack، يصيفطنا العبار اللي عنده. النمرة غادي تلقاوها في صندوق الوصف. هادشي اللي كاين. وهذا ما كان. كنتمنى اخوتي تبارطاجيو هاد القناة مع الاصدقاء ديالكم، العائلات ديالكم، باش نزيدو نستمروا معكم في الجديد. ونتمنى تزيدوا التفاعل، يعني تفاعلوا معنا في الفيديو. اللي شاف الفيديو يجيمي الفيديو، بارطاجي مع الاصدقاء ديالو، ويدير شي تعليق زوين. هادشي اللي كاين اخوتي باش تزيد القناة تستمر وتزيد يشوفوها الناس اخرين، باش نزيدو ان شاء الله نفاجئكم بشي اشكال اخرين وخدمات اخرين ان شاء الله الرحمن الرحيم. حد بكم باش يمكن لينا نستمروا في هذا العمل هذا، في هذه القناة هذه. بلا بكم ما نقدروش نكملوا. هادشي اللي كاين اخوتي. وحنا راه مكتفين، حنا راه مكتفين غير في مدينتنا، في ال secteur ديالنا، عندنا clients ديالنا الحمد لله، ولكن كنبغيو اننا نوسعوا العمل ديالنا ويشوفوا ناس اخرين وشوفوا الجمهور ديال المغرب كامل، يعني علاش لا، باش الناس يتواصلوا معنا. واللي بغى شي شغيل اخر مرحبا كما كان. يعني الا بغيتو تشوفوا شي شكيلات اخرين غير هذا اللي كاين في هذا ال pack، دخلوا للقناة تلقاو بزاف ديال الشكيلات. سكريني اللي بغيتي، سكريني بالتليفون ديالك، صيفط لنا التصويرات، النمرة في النمرة ديال الواتساب، النمرة ديال الواتساب تلقاوها في صندوق الوصف. والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.